though not once time disturbed by screaming men. Oil tankers from Romania making secret deals with flabby green plutonians. Slavery on Saturn. Cuban revolutions on Mars. Old life and new living side by side. Will Catholic Church find Christ on Oh, is this taken? Go ahead, man. All right. Now here's a hot little number by Brother Pokrovsky, Albert Pokrovsky, the bravest man in Moscow. Oh, well. It's called White Bikini. Translation's mine, it's going to be in the Village Voice tomorrow. That cat Pokrovsky, I'm telling you, he may be Soviet, but he gets it. We're all human. We're all animals. That's what it's all about, brother. Preach it, brother. Scales of the sand. The sun's shed skin. Lazy, alluvial, listless. I can't look at you straight. I can't. Not in this slipping swelter. Not down that dew. Not in that shade where I took you. Was that your first year? No, thanks. Trivial. The important part is the parting, the yielding, the goosebump convexities, the sanded spaghetti straps of that red and white bikini. It's all in there. These clothes won't dry by dawn. The rain-hardened sand will crumble underfoot, erasing memory, erasing evidence, erasing, and not a thing depends, no, not a thing depends on that red and white bikini. 他们这个肠品种还挺多的。对，它比国内的肠子品种。好吃。 عم يقول إنها طيبة كتير. كراكوفسكايا. 克拉科夫乡城20年前没高阳同志现在建设了他是强的命令 تعرف قلوب؟ كراكوف طويل كتير بالصيني. ليك خبرتهم إنه حضرتك اللي أمرت بإنه تتصنع عام 1939 لما كنت مفوض. كنت محضر تحكي هالشي؟ ولا لأنك بتحب المرتديلا؟ كنت محضر هذا الشيء. بتعرف رفيق ميكويان؟ هاي اللعبة شغلة كتير مميزة، خبرن عنها. 钥匙这是一个西汉菜的 مو نحن كنا ناويين نعمل لهم هالمصنع ببلاش وبدون مقابل؟ هي بيستاهلوا. ما حدا طلب منهم ينتقدوا تصرفاتنا. مشان هيك إذا بدهم يحسنوا الصناعة عندهم خليهم يدفعوا. ايه بس هذا ما له منطق بنوب. الصين بالنسبة إلنا شريك مهم أكتر بكتير من أمريكا، وخروشوف رح يروح لهنيك مرة تانية. ايه شو نعمل؟ نيكيتا وماو تسي مالهم متفقين، بس هو أعطانا وعد يعمل جهده ليقوي صناعتنا الغذائية بأمريكا. كافيار، الشمندر شو والسلطعون. عم بتقول؟ معقول نفكر إنه الأمريكان رح ياكلوا بورش؟ هن ممكن يشتروك علف. بعتذر عن المقاطعة. يا رفيق، أنت قلت من قبل أنه مهم كتير لما نختار مجموعة متنوعة نحاول نثقف الأذواق الجديدة. نعمل هذا الشيء هلأ. من وين هالمترجم العجيب؟ مترجم جديد من الخارجية. هني كلهم هيك. ايه مزبوط يا شاب. طالما هيك ممكن تخبرني كيف ناوي تعمل هذا الشيء وبشو عم بتفكر؟ تفضلي. شكرا لك. هدول اللي طلبتيهم شوي وبتكون القهوة عندك. بيكوف قاعد بالبيت وما عم لحق اطبخ شيء. كيف صار؟ ممتاز، شكرا. هي القهوة. غريغوري فلاديميروفيتش، شو حط لآنيا؟ آنيا اليوم عند 6. لكان شو رأيك بالفطاير؟ بالواقع ما بينشبع منها. معناتها منجربه. كم وحدة؟ 2 لو سمحتي. دمار وتشكى أكلي لو سمحتي. لحظة شوي. أنت شو جابك لهون؟ شو يا بيريكوف، ما عم تطعميك العروس؟ بيترو بروكلوفيتش،
لازم تقطع راس القط من أول ليلة، وإلا بتروح عليك صدقني. صح حكي؟ ايه اكيد، انت ما بتحكي غير الصح. ممكن؟ ايه تفضل. رح تتزوج؟ ايه. مبروك. حددتوا الموعد؟ أنا في عندي اجتماع مهم وصار لازم روح. روتا كارلوفنا ما ببلشوا بدونك. ايه بدي روح شوف إذا بعتوا لنا رسالة مهمة من واشنطن. صحتين وهنا. على قلبك. هلا أخيراً في عنا مهمة مختلفة شوي. خلال هاي الفترة الرفيق خروشوف مسافر على أمريكا، وأركادي غولوب في عنده مشروع. شكرا. محتوى هذا الكتاب عن الأكل الصحي. وزارة الغذاء رح تعمل نسخة بالإنجليزي. نيكيتا سيرجيفيتش رح يهديه للمواطنين الأمريكان، وبدنا نساعد بهالموضوع. أركادي بالحقيقة تعرف عن جديد على الرفيق ميكويان، وبصراحة هو اللي اقترح هذا الشيء، وأنا دعمته بهذا الاقتراح. بعتذر بس بالوقت الحالي مشغولين بتحليل اللي عم بيصير قبل الانتخابات الأمريكية. شو أنتم ما عندكم خبر؟ بستوعب اللي عم تقوله، أنت مشغول وما عندك وقت، لهيك بقدر لاقي حل القصة وبدون مساعدة. ايه منيح، حلي هالقصة وخدي غولوب حتى يساعدك. امشي أركادي. بدي البقية يركزوا على موضوع جون كينيدي. شو بده بجون كينيدي؟ أنا ما فهمت. لأنه ممكن يفوز بالانتخابات. ما عم تشوف الاستطلاعات؟ كاثوليكي بأمريكا؟ مو ناقص غير يفوز زنجي. فوت قريش. مساء الخير. مساء النور. شو كيف الطقس برا؟ بارد شي؟ يعني في شوية برد. وين آنيا؟ ما في حدا هون بهالاسم. كمشتك. لا أنا ماني هون، جد خبيني. ايه تعالي. بدي أحكي معكم ومع آنيا شوي. ايه طبعا، ليش لا؟ انت جوعان شي؟ تفضل اقعد، عاملة دجاج بالفرن. نويت أتزوج. ألف مبروك يا قريشة. بتشكرك. شو اسمها سعيدة الحظ؟ غالينا فولينا، مذيعة بالتلفزيون. بعتقد أنك بتعرفيها. عرفتها، حلوة كتير ومثقفة. كان واضح إنه أول عن آخر بدك تتزوج. نينا فاسيليفنا، أنا بتمنى أنك تشوفيها بالأول. آنيا تعالي لعندي حبيبتي. بابا بده يخبرك شغلة مهمة. لا تواخذني، أنا بدي طلع طقم الكاسات. جورجي ممكن تجي شوي؟ ايه. شو بابا؟ وبعدين يا نينا، أول على آخر كان رح يصير هالشي. معقول بهالسرعة؟ ما مرق سنة على وفاتها. ايه بس هو شاب وصحته منيحة. شو يعني بدك يضل وحيد كل عمره؟ شو رح تقول آنيا يا ترى؟ شو راح تقول يعني؟ هاي بابا بكرة وعدني بده ياخدني عالسيرك. يا سلام. يا حبيبة قلبي. فرحت لكم من قلبي، لابقين كتير لبعضكم. شكراً كتير. رح يطلعوا الأولاد حلوين. بدكم ولد ولا بنت بالأول؟ لسه ما بعرف، بس مانا مستعجلين. غريغوري في عنده بنت. معناها جيبي له ولد بالأول. لا تواخذوني فتت فجأة. لو سمحتي ممكن أحكي مع غالينا شوي لحالنا؟ أها. شكراً لك. غالينا، آسف إجيت لهون، يعني إجيت فجأة. قال تتذكري الشعر اللي هديتك إياه بعيد ميلادك؟ الجريء شوي.
بدي اطلب منك شغلة. عليك. اسمعيني، شغلة كتير مهمة لو سمحتي. حرقيهم. ما في داعي لهالخوف. بريكوف أصلا ما اهتم كتير بالموضوع، مشان هيك اطمن. أنت بأمان. بريكوف، أنت ما فهمتي علي. الشعر اللي كتبته طبعوه بالغرب، فيليج فويس. ما بعرف كيف صار هيك مع إني ما عطيته لحدا بنوب. حلو كتير هالشي ألك. حلو؟ أنا رح صير عضو باتحاد الكتاب ومانن مطولين لحتى يعطوني شقة، وأنا بهالحالة رح أخسر كل شي. فهميني؟ وقتها رح يزتوني بالمعتقلات. وشو ناوي تعمل بهالقصة؟ الموضوع سهل. أنا مالي علاقة بهالشعر، إيه؟ أنا ما كتبت هالشي، فهمتي؟ مشان هيك ضروري أتلف النسخ الأربعة لأرتاح. 4 نسخ؟ إيه؟ لا أنا عن جد ما عم صدق. حابة كتير أعرف شو كانت ردة فعل البنات ال3 على اللي مكتوب. قال لك أي بنات هدول، شو هالحكي هات؟ ال3 نسخ التانيين حرقتهم، ما ضل في غير النسخة الموجودة معك. كان لازم تعد ل10 قبل ما تكتب هالشي. قال يا ليكي لو سمحتي، هالحكي مو وقته هلأ أبداً. طيب معناها مين اللي كتب هيك شعر إذا مو أنت؟ مين ما كان؟ أعداء بقول إنه عم بيحاولوا يورطوني، وبعدين رح يتصلح كل شيء. اطلع من هون فورا. قال يا بترجاكي قالك لو سمحت اطلع لبرا. ساعديني بهالموضوع، بترجاكي فهميني. أمي معاقة على كرسي متحرك، ساعديني، ما بعرف شو بدي أعمل. بعد عني عم قل لك. بترجاكي تساعديني، ما بدي حياتي تتدمر. بترجاكي قال يا تساعديني. غالينا، أنا جبت لك مجلة الموضة. هون في فستان عرس حلو كتير، شوفي. شكراً. شوفي براحتك. نحن ألبرت. أهلين نيلي. غالينا أنا رح شوف أندريوش، لسه ما أكل. إيه طبعاً، تفضلي. أنا بشوف لازم تعيد الصياغة. إيه، على أساس الأمريكي بيقرأ المكتوب، إذا جاع بياكل فوراً البورشة. البورشة صارت من الماضي. شوف اليوم صرنا بعصر الأكل الجاهز والمعلبات. إيه، ومن بعد على الحمام. شو هالقرف أركادي؟ اسمعوا شو رأيكم إذا عملنا رسمة كبيرة مشان الزبون؟ شو؟ فينا نحط جبنة ودوائر المرتديلا، الأمريكان بيحبوا هالشي. لا ما إلها طعمة. ممكن سؤال؟ إيه، احكي. شو الموضوع؟ ليش مهتم لهالدرجة؟ رح يصير عندي عيلة. شو الظاهر حامل؟ شكله بطل. لا قصدي عن قريب رح اتزوج، والمستقبل مو كتير واضح. شكلهم جماعتنا نص الصين بالوقت الحالي، ما عم يفكروا غير ببرلين، وهالموضوع بركي بتنقش معي وبلاحظني ميكويان. لازم اعمل جهدي. ايه مو غلط. ايه شو بعدين؟ تروح على لجنة التجارة يعني؟ صدقني رح تموت من الملل. موت من الملل هنيك أحسن بكتير من هون، اللي أسابيع بلا شغل، لهيك الوضع رح يكون أهون. إيه، وكمان فوق هاد حدا مثلي لسه عايش مع أمه. ايه معك حق، بس هالشي ما بيعفيك من الدين تبعك، لازم تضيفنا. ايه مزبوط. تشربوا كاكاو؟ أركادي قولوا. عم امزح. أقام عدد من الفنانين أركاشا رح يبرد الأكل. السيارات الجديدة في الغرب. يلا أمي جاي. وصف بأنه طليعي وبمواد مختلفة لم يألفها الجمهور سابقا. صباح الخير. صباح النور ابني. انت لساتك عم تقرا؟ ما بتبطل هالعادة. كول حبيبي، طول الليل كان عم يقرأ كتاب بيحكي عن الخيال العلمي. أمي شو هالحكي هاد؟ أركاش له هذا الكتاب عنا من سنة 39. شو محببك فيه ما بعرف. وقتها كل العالم اشترته. بوريسوفنا وإيموتشكا كانوا يقروا هالشي كتير بلينينغراد سنة 42. ايه بس بتضل هالقصص حلوة. ايه أكيد. الأب الألماني هو فاتر، الأخ بالألماني بنقول له بروتر. أين بروتر؟ أين بروتر. لا تواخذنا، ما عنا سلطعونات الأكابر ولا سمك الخفش. أمي بكفي. هلا أنت عن جد مفكر إنه العائلة السوفيتية العادية اللي مثلنا بياكلوا هالشغلات؟ مام،
موسكو وريكا. وسرعان ما اكتسب عمله مو معقول. ماما أركاشا عائلة شنايدر شبهن هدول؟ كيف بيعلموا اللغات الأجنبية؟ بيخترعوا ناس قريبين من القلب مثل عائلة شنايدر، ونحن لازم نعمل نفس الشيء تماما مع الأكل الطيب والصحي. كل اللي علينا نعمله ببساطة إنه نلاقي عائلة سوفيتية بسيطة ونصور من المطبخ بلا تعديلات أو تصنع، حتى بين قرايبينهم وجيرانهم كمان. ولازم نعرف أمريكا إنه الشيوعية ما لغت شيء من هالعادات. شو قالوا بوزارة الصناعات الغذائية؟ بصراحة حابب هذا الاقتراح يطلع من حضرتك، لأني وعدت بمشاركة كل القسم. بالوقت الحالي القسم عبارة عني أنا وياك، بس هاي الفكرة حلوة. شكراً. ناديجدا، ممكن تطلبي لي كافالوفكا بسرعة لو سمحتي؟ لا تاكل هم بنوب، رح لاقي العائلة المناسبة لهالموضوع. شكراً كتير. شو كانت ردة فعل أنيتشكا؟ أنا لسه ما خبرتها شيء. كيف يعني؟ جريش، إمتى ناوي تخبرها؟ بالوقت المناسب. وإمتى الوقت المناسب؟ ولا لتكون مو ناوي تخبرها عنها؟ شو رأيك نطلع ثلاثتنا مشوار سوا؟ فينا نروح على بريدي لينكو ونقضي العطلة مع بعض هونيك؟ على فكرة المكان كتير ظريف. رح تقضي العطلة عند ستنا، ما بدي يتغير علي شيء بهالفترة، وأنا وعدت نروح على السيرك سوا. طيب فينا نروح العطلة الجاية. امتى رح ترجع؟ غاليا، جريش، انه هيك ما بيصير. صحيح أنيتشكا بتكون بنتك، بس لازم تعيش معي، بقصد معك. هلأ ليك صح أنا ما بعرف أتعامل مع الأولاد كتير منيح، بس رح حاول ساوي المستحيل لأتعامل معه. من الأول كان بدي إنه نعيش مع بعض مثل عيلة طبيعية، فهمان علي؟ اللي بدك إياه بيصير، أنت طولي بالك. تعرف شو؟ أنا بصراحة خاب ظني كتير بقالينا، هي عم تخون بيريكوف. معقول تساوي فيه هيك؟ انت شو عرفك؟ كانت بغرفة المكياج مع أليك باكروفسكي لحالهم. وبيريكوف تقدم لها من كم يوم. شو بدنا نساوي؟ نحن لازم نخبره؟ شو هالحكي هاد؟ أكيد لا، ما إلنا علاقة بنوب. لو أنا محله كنت بفضل أعرف هالشي. نحن ما دخلنا. مثل ما بدك. جيرار فيليبوف ما حدا مثله. شو رأيكم بجروموف مثلا؟ هو حزبي وشاطر وما بيشرب، بس عزابي. راح يقولوا عم تستغل هذا الشيء. لا، ما بدنا شخص عزابي. طيب شو رأيكم بالرفيق ليفان؟ هو قائد دبابة، شخص متزوج ومستقر وعنده 3 أولاد، بس وشه مو مناسب. ايه صحيح. فهمت. وهذا بارفيونوف؟ بارفيونوف مزبوط، غليب بارفيونوف هو ميكانيكي كتير شاطر وفي عنده مرة وأولاد، ومن فترة عطوه شقة مستقلة بالمدينة الجديدة. شكله منيح. خلص رح نختاره. قديش له؟ له سنة. شو؟ لا ولا شيء أبدا. غليب بارفينوف. ايه ممتاز كتير. تمام، ضم شفايفك. حلو كتير. مرحبا. فلاديسلاف، بشكرك كتير مرة تانية لأنك اجيت مشاني وإنه عندك وقت. مزبوط، عندي وقت، بس هلأ عم ضيعه. لهلأ ما بلشنا. وين بدنا نحط هي؟ شو هاد؟ جايبين مركبة فضائية؟ تقريبا BMM فاخر 101، بنعتبرها نسخة تجريبية. شو هاي؟
هي عبارة عن جلاية بيستخدموها للصحون. بس طلبت ما تغيروا أي شيء، بدي كل شيء على حقيقته، ما تغيروا شيء. آسف رفيق جولوب، انسى الموضوع. عن جد حضرتك بتكون رفيق جولوب؟ نعم. هذا الشيء عيد بالنسبة لنا. قلي لشوف، بعد ما نخلص تصوير بدكم تاخذوا الأكل معكم؟ لا مدام رح يضل هون، ما رح ناخده. شكرا كثير لك يا رفيق. رفيق بارفينوف، أنا اللي لازم أتشكرك لأنك سمحت لنا ندخل بيتك. قريب؟ أنت طالع بتاخذ العقل؟ لك شو هي رفيق بارفينوف؟ نادي لي قليب. وانت أركادي. ايه أركادي. شوف بدي أطلب منك شغلة. بدي تعطيني صورتين منك للذكرى. بدي أبعتهم لأمي بكالنين. رح تشوف حالها فيني قدام العالم. ابنها طالع بالكتاب. ايه أكيد ما في مشكلة، رح نظبطها، ما تاكلهم. عفوا. اللي صرت جاهز. عن جد صعب كتير الموضوع. الحيطان فاضية، عم تطلع اللقطات بشعة، ما حبيتها. طيب شو رأيكم إذا بقي مهرف؟ كمان البرادي محتار فيهم كتير، يا ترى خليهم ولا شيلهم من هون؟ شو رأيكم؟ ايه بصراحة معك حق بخصوص البرادي. رفاق إذا بتحبوا هلأ بروح بجيب غيرهم. عن جد؟ شكرا. لا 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 لا، ما بصير، ما باخذ. لا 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 ما بيصير. تفضل جيب. مصر؟ ايه طالما هيك لما بتجهز الديكورات وقتها منصور. يلا بالإذن. يا ريت يا شباب تتركوا شوية أكل لبكرة. بونجور. لحالك؟ في حدا عم يراقبك شي؟ شو القصة؟ ليش مانك على بعضها؟ كيف سمرقند؟ بتاخد العقل. بحياتي ما شفت شي حلو هيك. هاد لنيلي. هلا ايمت بدك تعرفنا على بعض؟ كاتيا. ايه بعرف انه هذا مو قد المقام. هلا انا جبت هدايا من باريس بس ما بعرف قياس نيلي. وقت روح لعندكم زيارة بجيب معي كل شي وهي بتقيس على راحتها وساعتها منقرر. ما رح تشوفيها بنوب، وهي آخر مرة حنلتقي فيها. ليش عم تقول هيك؟ مو معقول تعمل هيك. انت خايف من مجرد فكرة انه حدا يشوفك قاعد هون وعم تحكي مع اختك؟ برأيي لازم تروح على باريس معي. شو هالحكي اللي بلا طعمة؟ اشتري بطاقة سفر على تشيكوسلوفاكيا. ابن عمه لزوجي عنده رفقة هنيك بياخدوك بسيارتهم على النمسا، ومن هنيك باخدك لعندي. منرجع لك الجنسية الفرنسية. بالنسبة للمصاري والشغل والسكن لا تاكل هم بنو. من كل عقلك عم تقترحي علي اهرب من هالبلد مثل الخونة؟ شو هالحكي هاد؟ ما فيك تسمي اللي عم اقترحه هروب. بعدين بأي حق هي الدولة بتقرر وين بدك تعيش؟ طيب معقول ما بدك تشوف بنت اختك؟ كاتيا بلا هالحكي. لا بدي احكي ليك اندريوش. زوجي سيرج حابب يتعرف عليك كتير، وهو مانو شخص برجوازي. هو دكتور اطفال بضواحي باريس، وبيصوت لليساريين وما حدا بيعتبره خائن، لانه هذا الشيء اسمه حرية الرأي والرأي الآخر. فهمت؟ أنا موظف بوزارة الخارجية، عضو بالحزب كمان، منصبي مهم، وعندي زوجة وشقة بموسكو، وكمان معي سيارة. ومن هاللحظة ما عندي قرايبين برا أبدا. اخترت هالشي بإرادتي، والوضع هيك عاجبني وما بدي غير أي شيء. أنا هون حياتي أختي. ما عم صدق. لك هدول شو عملوا فيك؟ انتبهي على حالك. تعي جيت بوقتك. جيبي شاي لو سمحتي. حاضر. ناوي اليوم روح أنا ومرتي نحضر مسرحية. قليل لنطلع، لهيك قررت الطقم. ممكن تساعدني بربط البابيون؟ أنت بتعرف بهالشغلات. ما رح كون جاسوس بنوب. إيه ممتاز، كتير حلو.
أندري مفكرني بحب فتش عن أغلاط الناس؟ طيب أندري اسمع، ليك هالقضايا برأيك شو فيهم؟ تلفيق على الأغلب. لا أبدا ما فيهم هيك. اللي فيهم هي معلومات حقيقية. لازم تعرف شبك، تشتغل بالخارجية وبتعرف الجواسيس بيننا وهن كارثة على كل الدولة، ولهيك ضرورية المعلومات. ما فيك تنكر هذا الشيء. انت لازم تفهم وتحط حلقة بإذنك. كل ما عرفت معلومات أكثر كل ما وثقت القضايا تبعك، كل ما قلت الثغرات، كل ما قلت الفرص ليجي واحد تاني من لوبيانكا ممكن يكون حدا أوقح وأغبى وبلا مبادئ وبصير بيتدخل بكل حياتكم. بس أنا ما فكرت بهي الطريقة. غريشا بيريكوف رفيقي من أيام الجامعة، بعرف عنه كتير شغلات ما فيك تتخيلها أبدا. وشو؟ هذا عم يأثر على شغلي شي؟ مستعد ضحي بحالي مشانه. شو كان له داعي الحديث عن الأجنبية بالبوفيه؟ ضروري، لأنه إذا شفتك عم تتورط فمن واجبي إني نبهك. أنا نصحت بيريكوف بباريس لما كان يزودها، وأنا معك هلا. بصراحة من وقت ما ماتت مرته وهو عم بيزودها بأغلب الأوقات. أكيد سامع بحقول المريخ. شو بدك مني بالضبط؟ ما في أي شيء محدد، بس إذا تاني مرة بتحس بريكوف زودها شوي وتمادى تعال وخبرني. أنا بعرف كتير منيح كيف نبو، لأني لاحظت بآخر فترة في شي غريب. ما عم يشرب، ما عم بيكون على طبيعته. لا، وضعه طبيعي. وعلاقته مع النسوان بده يتزوج. بس هيك شغلات فاضية ما بتأثر على الرجال. بيقولوا إنه الرجال ما بيعيبوا غير جيبته. شوف، إذا كان في حدا عم يخون فعلى الأغلب قا. ما بعرف إذا كان هالحكي صحيح، بس عم يقولوا إنه في علاقة بين عروسته وباكروفسكي. ما في أكثر من الإشاعات. هو بيعرف؟ شكرا كتير، عن جد زبطت. شي ظريف. أنا بدي روح. معك تشيرنيخ، بدي اضبارة الشاعر باكروفسكي. ممكن ما تعمل هالشي مرة تانية؟ مانك بحاجة لتثبت أي شيء، أنا بعرف إنك بطل. كيف الشاي؟ كتير بارد. أنت لسه فايق؟
أندري عندك شغل بكرة ولازم تنام شوي. طيب اسمع، ليك إذا كان أريح لك أنا بطلع بنام هون. ليش؟ أنا حاسة عليك، مو قادرة أتحمل بنوم. احكي لي شو القصة؟ رح أقول. بصراحة يا نيلي أنت ما بتعرفي كل شي عني. هاي كاتيا، كاترين، وهي أختي الكبيرة. مو أنت قلت لي إنها ماتت بالحرب؟ هيك توقعت، بس هي ضلت بفرنسا عايشة هنيك، ولما لقتني إجت لعندي، واليوم أنا شفتها للمرة الثانية بعد 20 سنة. بس من اليوم ما عاد رح شوفها، لأنه علاقتي فيها ممكن توقعني بمشاكل. نيلي، شو بك؟ بترجاك سامحني، كنت مفكرة الموضوع غير هيك.